باش تنساو القلق متاع ال tuyau التقليدي اللي في ساعة يتشبك ويدخل بعضه وما يتسرحش بسهولة. الاستعمال متاعو ساهل، تبرانشي في السبالة متاعك مع ال pression تاع الماء، شوفوا شنو يصير. Télé Achat قدم لك tuyau extensible يزيد 3 مرات حجمه مع ال pression تاع الماء. tuyau هذا صغير خفيف وياسر solide، ومعها gants polyester spécial لل tuyau. والطول متاعو يتقلص وقت اللي تقص الماء، والحاجة اللي تميزو انه ما يتعقدش. تلقاو معاه pistolet يساعد باش يخرج الماء بطريقة سهلة. تنجمو تستعملوه مع robinet intérieur grâce à l'adaptateur وتركبوه بالطريقة هذه. pistolet اللي مع tuyau يمكنكم باش تختاروا نوعية ال pression اللي تحبوا عليها. كيف تكمل سهل برشا باش تخبيه. تخلع ال tuyau متاعك التقليدي وجرب Magic House.